الأول طبعا هنقول بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. حبايبي طلاب رابعة ابتدائي في كل مكان، أهلا وسهلا بيكم. معاكم مستر رضوان البطوري من قناة إكس ماس. يلا بينا إن شاء الله النهاردة بإذن الله نبدأ مع بعض كده أول منهجنا الترم التاني. بنتكلم السنة دي المنهج بتاعنا منهج لذيذ وممتع، محتاج إن أنت تتعرف عليه، تفهم المنهج بيتكلم عن ايه، وده اللي احنا ان شاء الله هنحاول نعمله مع بعض دلوقتي. اول حاجه عندنا الوحده التاسعه. احنا المنهج بتاعنا بيبدا من اول الوحده التاسعه. لما تيجي تبص معايا كده على السبوره، اول حاجه عندنا الوحده التاسعه. عندنا الوحده ديت فيها 3 مفاهيم. احنا هنتكلم مبدئيا دلوقتي على المفهوم الاولاني، بنتكلم في حاجه اسمها كسور الوحده وتحليل الكسور ومزيد من تحليل الكسور. الكلام دوت كله في المفهوم الاولاني. يبقى احنا عندنا 3 مفاهيم في الوحده التاسعه. احنا بنتكلم دلوقتي على المفهوم الاولاني. من الدرس الاولاني لحد الدرس الثالث بيتكلم على ال3 حاجات دولت، واحنا عايزين نعرفهم وعايزين نفهمهم انا وانت مع بعض. طبعا هتصلي على النبي معايا كده وهتجيب لي بقى الورقه والقلم بتوعك، الكشكول اللي انت بتتابع بيه مع المستر، لان احنا مواعيدنا بعد كده هتبقى ثابته على حسب الجدول اللي انت هتشوفه طبعا على القناه، وعلى حسب ما انت برضو اتفرجت تبقى عارف بعد كده مواعيد درسك امتى. بتجيب الجدول بتاعك عارف درسك امتى. يبقى احنا هنجيب الكشكول بتاع المستر اللي بنحضر بيه مع مستر اكس مستر رضوان، يبقى نطلع الكشكول بتاعنا وهنبدا نشتغل في اول درس مع بعض بالورقه والقلم. اول حاجه عندنا احنا بنتكلم عن حاجه اسمها كسور الوحده. هو يعني ايه كسور الوحده؟ هو الاول بس يا مستر فكرني، هو يعني ايه كسر؟ تعالى كده اما نفتكر انا وانت مع بعض. لما جينا قلنا مثلا لو احنا عندنا بيتزاية هنقسمها انا وانت، قسمناها. عزيزي المشاهد مثلا تلاحظ اقول لك على حاجه، هاخد انا الجزء ده، انا مش عارف الجزء اللي انا خدته ده قد ايه، بس هو قد الجزء بتاعك، قد الجزء بتاعك. قلنا خلاص احنا نشد خط كده، شرطه، وكنا بنسميها شرطه الكسر، ونقول هم كلهم كانوا كام حاجه، كلهم قسمناهم، يعني احنا هي كلها الحاجه الواحده ديت البيتزايه، لما قسمناها بقوا كام حاجه؟ بقوا حاجتين. طب المستر خد قد ايه؟ خد حاجه واحده بس، وانت كمان خدت حاجه. خلاص يبقى الشكل اللي قدامي دوت بيعرفني يعني ايه كسر. يبقى معنى كده ان كلمه كسر يبقى الاصل في الحكايه ان الكسر عندنا اقل من الواحد الصحيح. ده الاصل في الحكايه، لان هو كان واحد واحنا قسمناه فابتدينا نقسم انا وانت، يبقى الاصل في الحكايه. ولذلك بيقول لي ان دايما طالما البسط ايه ده يعني ايه بسط؟ المهم جينا هنا كونا دوت اللي هو يعتبر عندنا حاجه اسمها كسر، ودوت على فكره يا جماعه اسمه كسر عادي او كسر اعتيادي، وبعد كده هنعرف نوعه اللي هو يبقى اسمه كسر حقيقي. وليه هنعرف الكلام ده بعدين؟ الا ان الكسر زي ما انت شايف ما بيتكونش من حاجه واحده، ده عباره عن حاجتين. الحاجه اللي فوق ودي قلنا هنسميها البسط، والعدد اللي تحت وقلنا هنسميه المقام. يبقى الكسر كله بيتكون من بسط ومقام. يبقى انا لو عندي بسط ومقام يبقى انا كده كونت كسر. زي ايه يا مستر؟ زي 3 على 7 ده كسر، زي 5 على 8 ده كسر، زي 3 على 9 ده كسر. واحد بيقول لي بقى في حاجات كده معينه، كل دي اسمها كسور. زي 1 على 4 ده كسر، زي 1 على 3 ده كسر، زي 1 على كتبت 3 برضه يا مستر، زي 1 على 2 خليها 2 ده كسر، نص وتلت وربع، كل دي اسمها كسور. بس الكسور اللي انا بقول لك عليها اللي هو النص والتلت والربع والخمس والحاجات دي، انت مش ملاحظ فيهم حاجه؟ مش ملاحظ؟ ملاحظ ايه؟ واحد بيقول لي يا مستر انا ملاحظ ان لو انت بتتكلم على النص، لو انت بتتكلم على النص او بتتكلم على التلت او بتتكلم على الربع او بتتكلم على الخمس، ففي كل الحاجات ديت في عامل واحد مشترك انا ملاحظه، ان البسط اللي هو اللي فوق عباره عن واحد صحيح، اما اللي تحت مختلفة الأعداد. يبقى معنى كده أنا بتكلم لو البسط بتاعي 1 صحيح، قال لي لو البسط بتاعي 1 صحيح دوت النوع ده من الكسور هنسميه كسور الوحدة.
هنسميه كسور الوحده. ليه هنسميه كسور الوحده؟ عشان البسط بواحد صحيح، يبقى كسور الوحده هي الكسور اللي عندها البسط بتاعها بواحد صحيح، يبقى معنى كده دي اسمها كسور الوحده. يبقى انا لحد دلوقتي عرفت كام حاجه. عرفت يعني ايه كسر، يبقى الكسر كل ما هو بيتكون من بسط ومقام بنسميه كسر. عرفت يعني ايه كسر وحده، يبقى كسر وحده هو عباره عن كسر ولكن البسط بتاعه عباره عن واحد صحيح، ولذلك سميناه كسر وحده. يبقى انا كده عرفت يعني ايه كسر وحده، عرفت يعني ايه كسر. طب تعالى اما نشوف يعني ايه تحليل الكسور. لما جينا نلعب انا وانت مع بعض وقلت لك بالنسبه لك الكسور اللي قدام عينك ديت اختار لي منهم كسر، فواحد قال لي انا هختار ال5 على 8. عجبتني يا مستر. قلت له طيب خلاص خد ال5 على 8 ديت وتعالى اما نبدا نشتغل معاها. لما جينا خدنا ال5 على 8 لو ركزت معايا وخدت بالك معايا ال5 على 8 احنا عندنا 5 على 8. بسال سؤال واحد وعايز حد يجاوبني، هو ما ينفعش ال5 على 8 ديت نقسمها نفككها نحللها يبقى بدل ما هي 5 على 8 نقسمها؟ فرد واحد قال لي يا مستر احنا ممكن نقسمها كلها عن طريق كسور الوحده. ممتاز. ممكن نقسمها كلها عن طريق في الكسور وحده. ممتاز. يعني لو فوق دول 5 يعني كنت ممكن اقول له دي 1 على 8، ما هو ده كسر وحده، زائد ده 1 على 8 يبقى ده كسر وحده، زائد ده 1 على 8 يبقى ده كسر وحده، زائد ده 1 على 8 يبقى ده كسر وحده. ولما نيجي نعدهم دول كده 4 يا مستر، احنا عايزين 5 يبقى معنى كده اسمها 1 على 8 برضو، يبقوا دول كده 5 وحدات. يعني معنى كده ان انا قسمتها او حللتها عن طريق كسور الوحده، استخدمت كسور الوحده بس. يبقى ال5 على 8 عباره عن 1 على 8 مع كمان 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 1 على 8، ويبقى كده انا اشتغلت 5 على 8 اللي هي ال5 على 8 حللتها. واحد بيقول لي يا مستر انا ملاحظ في العنوان مزيد من تحليل الكسور، هو ممكن نحللها بشكل تاني؟ ممكن نحللها بشكل تاني، مش بالضروره نستخدمهم كلهم كسور وحده. يعني ايه يا مستر؟ يعني كان ممكن مثلا ال5 على 8 ديت او كنا ممكن نحلها كده. واحد بيقول انا ممكن اخليها 2 على 8 3 على 8 يبقوا 5 على 8 يا مستر. ممتاز. واحد تاني قال لي هخليها 1 على 8 4 على 8. ممتاز. يبقى معنى كده ان انا عندي طرق مختلفة اقدر احلل بيها، اقدر اقسم بيها الكسر بتاعي. يبقى لحد دلوقتي يا حبايبي احنا بنتكلم في الدرس الاولاني بنتعرف على مفاهيم اساسية، بنفهم حاجات معينة، حاجات بسيطة، حاجات سهلة محتاجة منك بس ان انت تركز، وبعد ما بتركز بتشتغل على طول في حصتنا. الحاجات اللي احنا بناخدها بنبتدي نطبق عليها. تعال اما نفتكر تاني احنا بنتكلم في الوحدة. اول درس عندنا او اول حاجة في المفهوم الاولاني بنتكلم عن حاجة اسمها كسور الوحدة. ويعني ايه كسور؟ اما جينا نتعرف الاول يعني ايه كسور، عرفنا ان الكسر هو عبارة عن بسط ومقام، وكل ما هو بسط ومقام بنسميه كسر. قلنا عليه كسر اعتيادي، وقلنا عليه كسر عادي، وقلنا عليه بعد كده هيبقى اسمه كسر حقيقي، وفي سبب لده. ولو انت عايز تعرف السبب تابعنا دايما على قنواتنا، بس انا هقول لك دلوقتي السبب حتى لو انت مش عايز تتابع. هقول لك اهو السبب. السبب يا باشا ان البسط اصغر من المقام، وطول ما البسط اصغر من المقام بقى اسمه كسر حقيقي، لان هو ده الاصل في الحكايه. الكسور اتعملت لانها اقل من الواحد الصحيح. كان عندي واحد وانا قسمته، وابتدينا بعد كده نشتغل على هذا الاساس، ولذلك بقى عندي كسور مختلفه زي ما احنا شايفين. عندنا زي نص، زي تلت، 3 على 7، 5 على 8، 3 على 9، 1 على 4، 5 على 17، 9 على 18. حاجات كتير. كل حاجه قدامك بتتكون من بسط ومقام بنسميها كسر. يبقى اول حاجه عرفتها ان الكسر العادي او الكسر الاعتيادي هو الكسر اللي بيتكون من بسط ومقام. صليت على النبي. جينا بعد كده اتكلمنا عن حاجه اسمها كسور الوحده. طب يعني ايه كسر وحده؟ قلنا ان كسر الوحده هو عباره عن بسط ومقام عادي مفيش مشكله، بس البسط بس هنخليه بواحد، ما ينفعش يكون حاجه تاني. طب ينفع يكون حاجه تاني؟ عادي ممكن يكون حاجه تاني بس مش هيبقى كسر وحده. يبقى كسر وحده لازم يكون البسط واحد صحيح. خلاص يبقى احنا كده عرفنا ان احنا كده ازاي بنشتغل بكسر الوحده. ولذلك هنا في الطريقه ديت قلنا يا جماعه لما خدنا ال5 على 8 اللي هي عباره عن كسر عادي بتاعنا او كسر اعتيادي، حبينا نعمل له عمليه اسمها عمليه التحليل، حبينا نحلله نفككه. لما حبينا نحلله قلنا اول طريقه ممكن نستخدمها، ودي كانت اول طريقه استخدمنا باستخدام اول حاجه اهو كسور الايه؟ ممتاز.
اللي مركز ممتاز باستخدام كسور الوحده ده كلام مظبوط، وهو ده اللي احنا عملناه. استخدمنا كسور الوحده زي ما حضرتك ملاحظ او زي ما حضرتك شايف. قلنا يبقى 1 على 8 زائد 1 على 8 زائد 1 على 8 زائد 1 على 8 زائد 1 على 8. وقلنا كنا ممكن نشتغل بشكل تاني، بدل ما هم 5 على 8 قلنا كنا ممكن نسميهم 2 على 8 زائد 3 على 8 اهو. دي طريقه برضو، طريقه مختلفه. قلنا ممكن نسميهم 1 على 8 زائد 4 على 8. واحد بيقول لي بس انت تحت كده يا مستر هتبقى استخدمت برضو كسور وحده. فعلا كلام مظبوط، بس استخدمت كسر واحد للوحده وبعد كده كملت بقيه الكسور عادي. من حق اشتغل باي طريقه من ديت زي ما حضرتك متابع وزي ما حضرتك شايف. الموضوع سهل وبسيط، الموضوع مش مستاهل. حبينا بس ندردش ونتكلم مع بعض، وان شاء الله هنكمل بقيه مناهجنا كلها باذن الله لحد ما نخلص المنهج بتاعنا وهنراجع وهننزل مراجعاتنا. كل بس القصه لو كل اللي انا عايز اقوله لك، لو انت فعلا محتاج ان انت تتطور او عايز ان انت تتطور في ماده الرياضيات، يبقى على طول هتروح تدوس على زرار الجرس وعلى طول هتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد. طبعا كان معاكم مستر رضوان الباطوري من قنوات اكس ماس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.